أعوذ بالله من الشيطان الرجيم सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين वो ठीक है मास्टर तुसी कोले मैं ठीक है छाड़ दो तुसी وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
الرحمن علم القرآن خلق وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह خلق الإنسان من صلصال كالفخار सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وخلق الجان من مارج من نار सुभान अल्लाह وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله